أحمد الله رب العالمين حمد عباده الشاكرين الذاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أحبتي في الله، أحييكم جميعا أينما كنتم في أرجاء المعمورة بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم طاعتنا ودعاءنا وصلاتنا وصيامنا، إن ربنا على ما يشاء قدير. أحبتي في الله، تهجم على الإنسان بين الحين والحين هموم وأحزان، والإنسان في هذه الدنيا عرضة لتلك الهموم وتلك الغموم لكي يمتحن رب العباد عز وجل صبر العبد وإيمانه، فلا يترك العبد سدى. لأن إنسانا كفرعون، تقول كتب السير، لم يصدع رأسه مرة، ولم يصب بمغص ولا حرارة ولا حمى مرة، فلما أخذه الله سبحانه وتعالى أخذه أخذ عزيز مقتدر والعياذ بالله رب العالمين. ولكن العبد المؤمن يكون عرضة دائما لهذه الابتلاءات وهذه الامتحانات لكي يجدد مسيرته مع الله عز وجل، ويتوقف ويرى أي صفحة أو أي طريق هو يسير فيه، وعندئذ يتوب العاصي وينتبه الغافل. ولكن الله من رحمته ومن فضله علينا أن أرسل لنا الرحمة المسداة والنعمة المهداة والسراج المنير صلى الله عليه وسلم، وقال له ولنا جميعا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فكان كالطبيب المداوي لكل داء موجود في الإنسان، سواء من الذين آمنوا به أو من الذين حتى لم يؤمنوا به، فهو رحمة للعالمين جميعا صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء الذين ما آمنوا به بعد لو نزعوا الهوى لدخلوا على طريقه فسعدوا وأسعدوا، سعدوا في الدنيا وأسعدوا غيرهم، وسعدوا أيضا في الآخرة. ولكن نسأل الله أن يهدينا جميعا سواء السبيل. النبي صلى الله عليه وسلم، يعني في هذه الحلقة أريد أن أضع نوع عجيب من الدواء لكل إنسان مبتلى، وكل إنسان مهموم أو مغموم أو أصابه هم أو حزن، وإذا برسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع هذا الإنسان المهموم وهذا الإنسان المحزون سدى هكذا، ولكن وضع له بما وضع الله في قلبه صلى الله عليه وسلم الرحمة، فوضع لنا الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وسلم أيضا علاجا لهذا الإنسان الذي أصابه الهم أو أصابه الغم. اسمعوا معي واحفظوا هذا الحديث جيدا، وأنا أثق أن أغلبكم يحفظه، ولكن من لم يحفظه فليكتبه، أو يجعل ولده أو بنته تكتب الآن معي هذا الدعاء الجميل العظيم في هذه الأيام الكريمة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبعد عنا الهموم والغموم والأحزان. فكم من أسر وكم من عائلات وكم من قبائل وكم من شعوب ودول يعني يدخل عليها شهر رمضان وهي في هم وغم وحزن. نسأل الله أن يجعل هذه الأيام هي أيام تفريج لهمومنا وغمومنا، وأن يقيمنا على طريقه، لأن الإنسان ما أصابته شوكة ولا عثر بقدمه في حجر إلا بذنب، والله يعفو عن كثير. فنحن نتوب إلى الله أولا كما قلنا في الحلقات السابقة، ثم نبدأ في الإخلاص النية بالدعاء إلى الله سبحانه وتعالى، عسى رب العباد أن يرفع عن الأمة غمومها وهمومها. قال صلى الله عليه وسلم: ما أصاب عبدا هم ولا حزن فقال اللهم إني عبدك وابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي، إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانه فرحا. قال الصحابة: يا رسول الله أفلا نتعلمهن؟ قال: بلى، ينبغي لمن سمعهن أن يتعلمهن. صلى الله وسلم على سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام. تعالوا إلى الصياغة الجميلة لهذا الحديث ولهذا الدعاء، وإخبات النية من العبد
للمعبود سبحانه، ومن المخلوق للخالق، ومن العبد الضعيف للرب اللطيف، ومن العبد الذليل للرب الجليل، ما أصاب عبدا هم أو غم، هم أو حزن. ما هي الهموم وما هي الأحزان؟ الإنسان في الحياة بين أمرين، بين خوف وبين حزن. الحزن يكون على الماضي. أنا طبعا سوف أشرح الدعاء تفصيلا إن شاء الله رب العالمين، وأتوقف عند هذا الشرح. الإنسان يصاب في الحياة يعني حالة الدنيا، إما هذه للمؤمن وللكافر وللمستقيم وللعاصي، كل الناس. إما يعيش في يعني حالة من الخوف أو حالة من الحزن. الخوف يكون على المستقبل، فواحد ضعيف الإيمان يقول من لبناتي بعد موتي، أعمامهم والعياذ بالله قلوبهم جامدة، وعمتهم كذا، وليس لهم أخ يحميهم. يا أخي الكريم، الحامي والمدافع هو الله، والله عز وجل أرحم بناتك منك بهن، لأن الله هو الذي خلقهن، والله هو الذي يتولاهن. لا يشجعك الشيطان أن تكتب لهن كل ما عندك حتى لا يأخذ أخوك كذا وكذا، والشيطان يأتي يقول لك والله أخي غني، إخواني الرجال أغنياء ولا حاجة لهم في قطعة أرض للبنات المسكينات هؤلاء المساكين وأمهن. لا أبدا، الله هو الذي خلقهن، والله هو الذي يتولاهن. وقال عمر بن عبد العزيز لما قال له أوصي لبناتك، قال إن كن صالحات فإن الله كان للأوابين غفورا، وإن كن غير ذلك فلا أعطيهن ما يعني يشجعهن على معصية الله عز وجل. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. يعني إيه؟ يعني أنا أريد أن أؤمن بناتي من بعدي أو أبنائي أو ذريتي أن سبحان الله أقول قول صالح سبحان الله، وأتقي الله رب العالمين. هذا هو أكبر شيء أتركه لأولادي. أما أن أجمع للأولاد من الحرام ومن الشبهات، وبعدين سبحان الله هم يتمتعوا به بعد موتي وأنا أحاسب عليه في قبري. وكان عمر رضي الله عنه يستعيذ من هذا، يقول اللهم إني أعوذ بك من مال فيه شبهة وحاسب أنا عليه في قبري ويتمتع به ورثتي من بعدي. والمصيبة أن الإنسان يظن أن أفضل شيء يتركه للأولاد هو المال. أبدا والله. كم من أسر وكم من عائلات فقيرة ما ترك الأب لهم شيئا وكانوا أحبة في الله، وكانوا سبحان الله ربما دخل المال فأفسد العلاقة بين الأخ وأخيه، بين الأخ وأخته، بين الأخت وأختها. أبوه يفضل فلان وأعطاه البناية الفلانية، وأبوه يفضل فلانة وأعطاها البناية الفلانية، وهكذا. لكن سبحان الله الإنسان فينا لو عدل في حياته واتقى الله رب العالمين وجاء بالمال من حلال وأنفقه في حلال، أنا واثق ثقة مطلقة بإذن الله رب العالمين أن الأولاد سوف يكونوا أحبة. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم لمن أراد أن يكتب لولده بستانا: أكل أبنائك نحلت؟ أنت أعطيت كل ولد بستان؟ أعطيت كل ولد جنينة حديقة؟ قال لا يا رسول الله. قال ألا تحب أن يكونوا لك في البر سواء؟ أشهد عليه غيري، أنا لا أشهد على باطل. لم يشهد النبي صلى الله عليه وسلم لما رأى تميزا أو تمييزا من الأب لأحد أبنائه. وبر الولد وعقوقه لا يقدم ولا يؤخر، لكن عند الله يقدم ويؤخر. لكن أنا عند الأب عقوقه لا يمنعه ميراثه أبدا. يقولوا أنا أمنعك من الميراث، لا تمنع أحدا. من منع وارثا من إرثه منعه الله من إرثه في الجنة يوم القيامة. ما أصاب عبدا هم، يعني إذا الإنسان في حالتين، أحد حالتين، يا هم أو حزن سبحان الله أو خوف. الخوف من المستقبل والحزن يكون على الماضي. ولذلك أكبر نعيم في الجنة إن شاء الله رب العالمين، اللهم أدخلنا الجنة جميعا دون سابقة عذاب. أعظم نعيم في الجنة لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا صاحب الجنة خائف وسكن، اللهم اجعلنا من ملوكها يا رب. يقول لها رب العباد: طوبى لك منزل الملوك. سبحان الله. فملوك الجنة هؤلاء وسكان الجنة لا يخافون من الغد ولا يحزنون على الماضي. لكن أنت في الدنيا في خوف مستحب وخوف غير مستحب، وفي حزن مستحب وفي حزن غير مستحب. كيف؟ أولا أنا لما أحزن على أنني قضيت أياما في غير طاعة الله هذا حزن مستحب. أقول ياه مرت علي أيام لم أكن أواظب على صلاة الصبح،
مرت علي ايام لم اكن اخرج زكاة المال، مرت علي ايام قاطعت عمي وخالي، هذا حزن تؤجر عليه. اما احزن واندم، ياه لو انني اشتريت قطعة الارض هذه في الستينات، كان المتر بكذا، وكان القدم بكذا، وكانت البناية كلها بكذا. هذا حزن ليس في وقت، لان هذا ندم، والندم لا ينفع ولو تفتح عمل الشيطان. وانما قل قدر الله وما شاء فعل. لو كان من رزقك لاشتريت واستثمرت، وانت تأخذ رزقك قبل ان تغادر هذه الدنيا. لكن العبد في قلق، اذا ضاع ايمانه ضاع امنه، وضيع هو امنه. فالعبد الحزن المستحب ان احزن على ما ضيعت في جنب الله، على ما قصرت في جنب الله. اما الحزن الغير مستحب ان تحزن على دنيا ضاعت، لا. ولذلك لما الانسان يموت يقول الصالحون والملائكة ماذا قدم؟ يعني ايه اللي قدمه لاخرته؟ كان عمل صالح، صلوات، صيام، عمل خير، تعليم علم، فتح بيوت مسلمين، هذا هو الذي قدم. ويقول اهل الدنيا والشياطين ماذا اخر؟ ترك ايه لاولاده؟ دايما الناس على الجنازه وندفن المتوفى، وترك ايه وساب ايه وارصدته في البنوك كام؟ لا حول ولا قوه. هؤلاء اهل الدنيا، هؤلاء اهل الدنيا. اما الصالحون فيسالون مات على اي حال؟ ما شاء الله، كان يصلي، كان يتقي الله، لم يظلم احد. هذا ما نريد. اللهم احسن خاتمتنا في الامور كلها، والناس يبعثون على ما ماتوا عليه. اذا عندنا حالة من الهم أو حالة من الحزن وحالة من الخوف. هذا ما يحب الإنسان. ما أصاب عبدا هم ولا حزن فقال أنا جي عليك الهم والحزن، سواء حزن دنيوي، هم مرض، ضيق ذات يد، فصلت من عملك، أضر بك الناس يعملوا عليك إشاعات ويشنعوا عليك ويعني ويقللوا من شأنك في المجتمع. سبحان الله، وسيلة معينة من وسائل النشر تنشر عنك كلاما سيئا، فقل هكذا يأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم لإزالة الهم وإزالة الحزن. لا يقول لك أصحابك تعالى لتشرب كذا، تعالى لتنسى، تعالى نأخذك إلى مكان كذا، لا لا لا. قل اللهم إني عبدك، يعني تعلن العبودية منك لربك، وابن عبدك وابن أمتك، يعني أنا وأبويا وأمي، يعني أنا ومن أنجبني يا رب، كلنا في معية ايه؟ في معية ملكك. احنا عبيد لك، ابن عبدك وابن امتك، ناصيتي بيدك. يعني انا يا رب اينما وجهتني فانا ملك يمينك. انا يا رب هروح فين؟ انا العبد الضعيف، ماذا الى اين اذهب؟ انت اصبتني بهذا الهم او هذا الحزن يا رب، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك. انا مقتنع 100% ان الحكم هذا قضاء، واذا حم القضاء ضاق الفضاء، خلاص انتهت المسألة. سبحان الله العظيم. يعني ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، يعني يا رب قضاؤك هذا قضاء عادل، وانت عدل لا تظلمني ابدا، سبحان لا ظلم، سبحان الله، عدل في قضاؤك. اسألك بكل اسم هو لك، ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. انت في حالة من الذلة قل يا عزيز اعزني، في حالة من المرض قل يا شافي اشفني، انت في حالة سبحان الله من الضعف قل يا قوي قوني، في حالة من الهزيمة يا ناصر انصرني. هكذا في سبحان الله في معية الله، ونادي الله عز وجل بأسمائه، من أحصاها دخل الجنة. هذه أسماء الله الحسنى فادعوه بها. يعني الله عز وجل له أسماء، ولذلك الدعاء يقول أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك، كتاب الله عز وجل، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، هذه أسماء الله في كتابه، أو علمته أحدا من خلقك، لأننا يا ربي جاهل، ربما لا أعرف وربما غيري يعرف، وفوق كل ذي علم عليم. الخضر عليه السلام طلع يعني سبحان الله، وفوجئنا بكتاب الله أنه يعرف أشياء ما كان غابت عن كريم الله موسى بحكمة يعلمها الله. الهدهد يتحدى سليمان نبي الله الذي سخر له الجن والشياطين والريح والطير والجبال وسبحان الله، وكل هذا قل أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إذا القضية أو أنزلت أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، يعني في أسماء ربما يا ربي أنا لا أعرفها، سبحان الله، أن تجعل القرآن ربيع قلبي. ربيع الأرض يعني حياة الأرض،
فالإنسان لا يعيش إلا في ربيع، يعني ربيع الحياة أو ربيع الأرض هو نباتها وثمراتها وخضرتها، وأن سبحان الله لما ينزل عليها الماء رب العباد عز وجل بها اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. هكذا رب العباد. فالقلب كأنه قطعة أرض من غير ذكر الله، أرض بوار، أرض لا زرع فيها ولا ضرع، لا ماء فيها ولا خير، وإنما أرض قاحلة. لكن بذكر الله عز وجل الله سبحانه وتعالى من كرمه أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري، لأن الصدر يضيق ولا ينطلق الصدر ولا ينشرح إلا بذكر الله، ولا ينطلق الصدر ولا ينشرح ولا يضاء إلا بكلام الله سبحانه وتعالى. أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. يعني القرآن فيه الشفاء، شفاء حسي وشفاء معنوي. يعني ايه شفاء حسي وشفاء معنوي؟ يعني مثلا في رقية شرعية، انا مرضت اعمل ايه؟ اما ان ارقي نفسي او احد الصالحين يرقيني، زوجة صالحة، ولد صالح، اخ صالح، شيخ صالح، وهكذا. سبحان ماذا يصنع؟ يضع يده على الجزء المريض ويقرأ فاتحة الكتاب بنية صادقة، لأن من أسماء الفاتحة الشافية. كان عمر رضي الله عنه يضع يده على المريض ويقرأ الفاتحة فينشط المريض كأنما نشط من عقال، كأنه كان محبوس أو مقيد بقيد وفك قيده. ولما جاء غير عمر ليرقي الرجل بنفس الفاتحة كان الرجل المريض كما هو، فضحك الراقي وقال: الفاتحة هي الفاتحة، ولكن أين يد عمر؟ سبحان الله، يد عمر بن الخطاب التي ما ارتشت قط وما امتدت على حرام قط وما مست حراما قط، وإنما يد تعطي الصدقات وتحكم بالعدل وتحق الحق وتبطل الباطل ولا تضرب إلا في سبيل الله، وإنما هي تمسح على رؤوس اليتامى وتعطي النفقات وتعطي الخيرات وتفتح الأبواب. هذه اليد عندما قرأت فاتحة الكتاب سبحان الله العظيم هكذا. فالعبد سبحان الله يقرأ فاتحة الكتاب. يبقى إذن المسألة أن الله عز وجل وضع لنا القرآن عبارة عن شفاء روحي معنوي وشفاء حسي. يعني أي إنسان حزين مغموم مش يجرب بيقين يتوضأ. يعني هذه قالها الإمام النووي رضي الله عنه رحمه الله، الإمام شرف الدين النووي قال: والله ما قرأ حزين سورة يوسف إلا وسره الله. بس أنا عايز تعملها وأنت أيضا يا ابنتي يعني عن يقين وليس عن تجربة. مش بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را ويقرأ سورة سبحان الله سورة يوسف كلها قرأتها والحالة زي ما هي. لا، أنت لا تجرب مع الله، الله لا يجرب معه، الله عز وجل يعبد بيقين. اقرأ سورة يوسف وانظر ماذا حدث ليوسف. دون جريرة حقد عليه إخوته وحسده إخوته وأخذوه من حضن أبيه وألقوه في قاع الجب وبيع بثمن بخس دراهم معدود. بعد ما كان حر صار عبدا، وبعدين بيع في مصر دراهم معدودة، وبعدين راودته التي هو في بيتها عن نفسه ولفقت له تهمة باطلة ودخل السجن بضع سنين سنوات دون جريرة. لو واحد غير يوسف يقول: الله طب أنا ما الذي صنعت؟ لا، هذه تربية، هذا تهذيب. هذا الرب رب والعبد عبد. الإنسان يربى على موائد كرم الله. قد ينعم الله بالبلوى وإن عظمت ويبتلي الله بعض الناس بالنعم. ممكن أنا تكون النعمة دي اللي أنا أراها نعمة هي بلية. المال قد يكون وبالا على صاحبه، الولد قد يكون وبالا على صاحبه، والآخر يرى أن الفقر وبال. من الذي قال لك؟ ربما الفقر يعني ستر لك، لأنك ربما لو غنيت قليلا يعني لتكبرت على عباد الله. إن من عبادي فقير لا يصح إلا الفقر، لو أغنيته لفسد حاله. إن من عبادي غني لا يصح إلا الغنى، لو أصححته لفسد حاله. ومنهم صحيح لا تصح إلا الصحة، لو أسقمته لفسد حاله. ومن عبادي سقيم لا يصح إلا السقم، لو أصححته لفسد حاله. سبحان الله، في ناس ربنا ياخذ منها نعمة الصحة، لأن لو أعطاه الصحة طغى وتجبر وتكبر. وسبحان الله العظيم نسأل الله السلامة. فسيدنا يوسف لما تقرأ قصته وبعدين بعد المحن الشديدة تأتي المنح الجميلة، يخرج من السجن ويولى ملك مصر، وبعدين يأتي إخوته، وفي الآخر يأتي أبوه وزوجة أبيه ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال: يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. وقعد يعدد نعم الله سبحانه وتعالى. هل سمعنا مرة من يوسف شكوى
او يعني انا شفت الويل، انا رايت ما لم يرى احد، انا ابتليت دون جريره، انا اخوتي حقدوا على، ابدا ابدا. سبحان الله العظيم. يعني ربي قد اتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الاحاديث، فاطر السماوات والارض، توفني مسلما والحقني بالصالحين. هذه كانت دعوته، مش دعوه المتكبر، دعوه المتجبر يقول لاخواته شوفوا عمل فيكم ايه ربنا عشان انتوا ظلمه ومجرمين وقتله وكنتوا عايزين تقتلوني لكن ربنا نصرنا عليكم. ابدا، هذا كلام واحد يعني ضعيف الايمان. لكن قوي الايمان يقول يا ابتي هذا تاويل رؤياي من قبل. حتى سيدنا يعقوب نفسه، لو احنا سلكنا مسلكه يا صاحب الهم ويا صاحب الغم، لما كده تالله تذكر يوسف حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين، اذا به يوضح لنا جميعا يا اصحاب الهموم والغموم، يقول انما اشكو بثي وحزني الى الله، الى الله. والعبد لما يجد المصيبه جايه ليه وليست في الدين يحمد الله. يعني المصيبه لما تكون في الدين لا علاج لها، لكن مصيبه الدنيا مال، المال ياتي ويروح، الصحه تاتي وتروح، الولد ربنا يرزق سبحان الله بوالد غير، مش مفيش مشكله، الزوجه يعني اي مشكله، ايه المشاكل؟ عمل ربنا سبحانه وتعالى يرزقك بعمل اخر، بس خلي عندك يقين. لكن لو مصيبه في الدين لا عوض لها. مصيبه الدين مصيبه. واحد كان يصلي وبدا ينقطع عن الصلاه، واحده كانت محجبه ملتزمه خلعت الحجاب، ولد كان مستقيم وبار بقى والعياذ بالله منحرف وعاق، واحد سبحان الله يعرف طريق لا تدخين ولا مخدرات، سبحان الله العظيم، اذا به والعياذ بالله قرناء السوء ياخذوا بيده سبحان الله الى بعيدا عن طريق الاستقامه. هكذا العبد اذا اصابه هم او حزن فليدعو بهذا الدعاء، دعاء جميل ويريد كنا احنا نكتبه، يعني تكتبوه خلفنا. ما اصاب عبدا هم ولا حزن ثم دعا رب العباد وقال اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي، إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانه فرحا. يعني القضية مش يزول الهم والغم وانتهت المسألة، مش يسد دينه وانتهى، لا، ده يبدل مكانه فرح، مش بزوال الغم والهم فقط، وإنما بإيجاد أشياء طيبة. لأن العبد عندما يلجئ ظهره إلى ربه عندئذ يأتيه فرج الله سبحانه. اللهم فرج كروبنا وغمومنا وهمومنا وأذهب أحزاننا واشرح صدورنا ونور بالإيمان قلوبنا واجعلنا من عبادك الصالحين، واختم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء